فوق فرونت، فوق، رايت، يعني اللمبات التي تكون الأسفل، يعني ما عادش تحتها، الأمامية. شوف هنا الإجنيشن سويتش، اس دبليو يعني سويتش، والإجنيشن يعني اشتعال، واي جي 2، وهنا ستارت. هي هذا المفتاح حق السويتش، حق مفتاح تشغيل السيارة. عندما تدق الدقة الأولى والدقة الثانية والدقة الثالثة هي ستارت، هذا ستارت هي. أما الدقة الإجنيشن 2 هي الدقة الثانية. شوف تجي بعبر سلك عمومي يذهب إلى البطارية، كل هذا من البطارية. تمام. هذا لمبة دايود على شكل لمبة فرونت فوق، الأضواء الأمامية. وهذا موجودة وين؟ موجودة في الكومبينيشن متر، يعني الطبلون. تمام. هنا باك اب لايت، الأضواء الخلفية. هذا الدائرة حقها، هذا اللمبات، هذا الستوب عندما تضغط بريك في أضواء خلفية تضيء اللون الأحمر. وهذا البريك أب عندما ترجع بعصا التعشيق. هذا تورن سيجنال اند هازارد وايرين لايت. وهذا هي الأضواء التحذير. التورن يعني تورن سيجنال، يعني استدارة الإشارة، يعني هذه الأضواء حق إشارة. هذا الكومبينيشن متر، هذه الأضواء حق الكومبينيشن متر الطبلون. الآر رايت يعني يمين، والال يعني يسار ليفت. تمام. هذه هي اللمبات، ضروري أن تحفظ هذا الرموز. تمام. وهذا تايلون اند elimination. تايلون اند elimination معناها هي السكند، كل الأضواء السكند عن التايلون. أما elimination هي الأضواء حق الإكسسوارز وكذا حق السكن. أي ضوء حق السكن هو التايلون اند elimination. يعني هذا المخطط الأضواء الدقة الأولى. وهذا تابع للتايلون اند elimination. غير ويندو. وهذا انتريور لايت، الأضواء الداخلية. انتريور داخلي، لايت يعني ضوء. تمام. هنا ست بيلت وايرين، تحذير، مخطط تحذير حزام الأمان. والاس ار اس معناها ايرباج. والاي بي اس انتي لوك بريك سيستم، نظام منع قفل العجلات. باور سورس. تمام. هذا يخبرك عن الموديل، وبعض الأحيان يخبرك عن وقت الصنع بالشهر.
وهذا دور لوك كنترول، تحكم غلق العجلة، غلق الأبواب. theft deterring and wireless door lock control، تحكم بفتح الأبواب عبر الوايرلس، هذا يتبع الأمبلايزر، يعني فتح وغلق الأبواب بالريموت. هذا المخطط الباور ويندو، أيوة باور ويندو، حق النوافذ السيارة، الزجاج. شوف هذا يقول لك هنا فرونت ال يعني أمام الأيسر، وهنا رير ال يعني الخلفي الأيسر، الباب الخلفي الأيسر. ورير ار، هذا رير ار اللي بين الأقواس، رير ار الخلفي الأيمن. وهذا الفرونت ويبر اند ويشر، هذا ويشر يعني التقصي، والويبر هي هذاك المطاط ايش اقول لكم، مساحات الزجاج الأمامية. هذا فرونت يعني أمام، ويبر المساحات، اند ويشر الفشاشات اللي تفش الماء. وهذا ريموت كنترول ميرور معناها مرآة، يعني تحكم بإزالة المرآة، يعني في أثناء التشغيل يمكنك أن تتحكم بها، غلقها أو فتحها. هذا المراية هذا إيش الآر يعني رايت، مش معناها تمام، هذا اليمين رايت. أما هذا ال ليفت اليسار. شوف فيها 2 محركات. ليش 2 محركات؟ في محرك يمين ويسار، وفي محرك أعلى وتحت، وفيها 3 أسلاك إن شاء الله نتعلمها. وهذا الكلوك يعني الساعة. وهذا أوديو يعني الصوت، أوديو سيستم نظام الصوت. هذا 1 2 3 4 على حسب عدد الأبواب. وفيها تحكم راديو ريسيفر اسمبلي، مجموعة الريسيفر راديو. تمام. هذا ايش الكومبينيشن متر، يعني الطبلون، كل ما يحتوي عن الطبلون. هذا العدادات، الفيول والتمبرتشر، ان شاء الله ندرسها كامل. هذا الفيول والتي بيلت يعني تايم بيلت، يعني عندما انتهى وقت الافتراضي لسير الماكينة تولع عندك هذه اللمبة، أو إذا كانت متسخة بالشحم أو الزيت. هذا تبع الكومبينيشن متر. هذا كله لمبات، هذا لمبات على شكل دايود، يمكن نفحصها مثل أي دايود. كومبينيشن متر. اير كونديشنر، هذا هواء التكييف، دائرة هواء التكييف كامل.
إلى هنا وانتهينا. لا تنسوا الاشتراك والإعجاب وفعل زر الجرس لتصلك التحديثات. نستودعكم الله، إلى اللقاء.